احمد، هو انت فاكر اللي انت عملتها دي شخره؟ دي زمره يا قلبي. اسمعك الشخر. هي مين اللي هتقل منها يا احمد؟ هو انت فاكر ان انت لما تقول عليا ان انا كويسه وتيجي تقول على مريم هيقل منك كده؟ انت بقى الواد الفجر الفشيخ اللي مفيش من دين امه اتنين وانا احبك. دي الشخره يالا. سمعتها ولا ما سمعتهاش؟ ولا تعرف تقل مني ولا من حد